يا عمو. عمو نحن امبارح حكونا معكم مشان الشغل، قلتوا لنا قطاع لازمنا حدا يشتغل عنا في البيت ينظفها ويحوسه. ايه ليش هلا يعني تأخرتوا كمان؟ ما في والله، ما لقينا مواصلات، جيت مشوا لاني. خذ وسكر الباب. يلا. شي لا تروحي هيك لحالك بعدين بطلونا من الشغل. تمشي بس جنبي. يلا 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 تمشي بس جنبي. يلا. إيه مين هالبنت جايبة معك؟ هي بنتي جاي مشان تساعدني بالشغل، ما بتعجز والله. ايش بدكم بتساوي، بتساعدني حرام كثير حبابة هي. إيه يعني تأخرتوا والله أنا جوعانة، روحوا سووا لي أكل. هلا بنسوي لك أكل، يلا بس تأخرنا لأني ما كان في معنا إجت مواصلات، جينا مشوا. يلا ماشي. فيها جاي هو وبنته عندي يشتغلوا. وهذا الأكل كتير طيب، عادي آكل منه؟ بابا ما بصير ناكل قد ما قلنا لهم، نحن هون عم نشتغل عندهم، إذا حسوا بعدين بيقولوا عنا سراقين. يلا شيلي معي؟ إيه يلا بدي امشي. هي حطيت لك كل شيء أكل عندهم. يلا وهي جبنا لك الفطور، تفضلي. نجيب لك طاولة؟ لا ما بدك. اسمعوا انت وبنتك هون، روحوا اقعدوا هنيك، ما بحب العالم يطلعوا علي وانا عم باكل. يلا روحوا اقعدوا. يلا رايحين، بس خلصتي صيحي لنا. ايه يلا عدي هون، عدي هون. بابا البنت كتير مغرورة وثالث شيء شايفة حالها. طب يا بابا ايش بدنا نعمل؟ تاكلوا. طيب ايش بدنا نعمل يا بابا؟ نحن مو لازمنا مصرات؟ اجباري بدنا يعني نتحمل. هلا ساعدناها. ايه بيعطونا اجرة، هلا بس خلصنا بناخذ منهم اجرة بابا. لكن يعني بابا كل شوي إلا سوي له شغلة بعطي له اجرة. من تام هلا هيك عم نشتغل للمساء، ايش بس ايش ما قلت لنا ايش ما بدها بدنا نقول لها حاضر. ماشي؟ تعال وينك؟ إيه صحت لي صحت لي. يلا يلا خلصتي شبعتي؟ ان شاء الله صحة وهنا. يا قلبك. هات معلقتي معك. لا انا بشيلهم بابا، معلش انت خلي. ايه خلص انت روحي اقعدي هيك، عم كل شوي عم عم توقفي قدامي، خلص روحي اقعدي. ايه خلص خلص خليه هو خليه هو يشتغل. خلص وبجي. ليش هاي مغرورة؟ ايش بك انتي؟ ليش عم تحكي؟ ما عم بحكي. شو اسمك؟ اسمي خوخة. ايه اهلين، وين ابوكي؟ تعال انت. يلا يلا. انت ايش اسمك؟ انا اسمي محمد. ايه ده ضل كل شوي بصير لك تعال انت، روح جيب لي العابي بتاعها بسرعة على السريع. طيب ما حاضر، معلش بس اخلي بنتي تقعد هون عشان ما تبرد، الحيط بارد لاني. لا رايح احطها جوا في الغرفة. تعال تعال عشان ما تبردي. بعدين هون بابا. بابا تعال شوي احكي معك. شو بدك؟ بدي اروح اجيب لها الاغراض، هلا بتعيط هديك. بابا هي كثير مغرورة وكثير متجاغب. بعرف بابا هي شايفة حالها لاني معها مصرات، بس نحن مجبورين، يعني ما معنا مصرات، ايش اسوي؟ مو بدنا نجيب مصاري مشان نشتغل؟ صح؟ معلش تحملي بس شوي، هاي اخذ لها العابها، خليكي هون انت. عادي تاخذ لي بس لعبة وحدة؟ يا بابا ما بحسن، بدي اسألها اول، هلا بسألها وبجي، ماشي؟ تعي انت اسأليها، يلا. تعي. اول لازم عادي اخذ من العابك لعبة وحدة؟ لا ما بصير، يلا روحي. انا ما اسمي بنت، اسمي لانا. يلا تفضلي، هي ال iPad لك. يلا تعي بابا، تعي ندخل لجوا، تعي. اذا بدك شيء نحن قاعدين هون صيحي علي. ايه. شفتي شلون قلت لك ما تقولي لها، طلع شلون هيك عملت؟ ما بحسن مشكلة اعطيكي لعبة من العابها اذا هي بناخذتنا. عرفتي شلون؟ ما بنحسن، ايش بدنا نساوي؟ سكتي هلا شوي، بركي بنخلص شغل وبنروح على بيتنا. يا ريت إلا كان أبوك هون يحكي معه. ما هون أبوها وأمها، قال هدول أبوها وأمها بيشتغلوا ما بيجوا للمسا، لكن ليش عم شغلونا مشان نطلع عليها؟ أبوها وأمها حبابين، بس هي كثير شايفة حالها ومغرورة. يعني. مثلا طعمية ولا لعبة؟ كل شيء. ألعاب. كل شيء، ايش ما قالت لي بدي اقول لها حاضر. بابا بدي كنت أنام. إيه، استني استني بس اشوفها، استني استني. شو لنا؟ خد هاد، خد، أنا ما عجبني، لو جيب لي هجي وجي. بدك هوجي ووجي؟ ايه. طيب ماشي، اعطيها بس هي شوي لبنتي تلعب فيه. لا. طيب حاضر. وشو كل شوي بدي يسألوني، معلش اخذ لها لعبة وبنته تجي تسألني نعم من هدول الفقيرين. وهي الهوجي ووجي، تفضلي. اسلم. يلا داخل جوا، بس بدك شي صيحي علينا. ايه. شو بابا ما بصير أسأل أنا، بصير آخذ مخدة أنام؟ اسألي، قولي لها، قولي لها ماشي اخذ مخدة عشان انام. يلا. لا أنا بصير آخذ مخدة أنام؟ لا ما بصير، لا ما بصير، بخاف لا توسخي لي المخدة. بابا سألت قالت لي إنه بخاف توسخي لي المخدة وبعدين أنا مالي وسخة. صح ولا انت نظيفة، بس ايش بدنا نسوي؟ طيب بدنا نتحمل شوي. خلص تعي انا عندي فكرة، بعطيكي هلا كنستي بنساويها مخدة وبتنامي عليها. طب انت شلون انت هيك انت؟ معلش انا ما بأثر، انا مو هلا بدي اشتغل، بعود هلا انا بتدفى بدفى. معلش انت ضلي هون، شوفي هي سويت لك اياها احلى مخدة. بس تعي قيمي احط لك الفرشة. يلا. عادي بابا. لا معلش هون هيك. يلا. بابا عادي، إذا وردت فيقني بعطيك إياها لأنه إيه؟ ما بيأثر، أنا بنام بدون مخدة. يلا نامي انت، انا رايح اشتغل انظف البيت والحمامات، مو؟ يلا انا رايح اسوي انظف المطبخ، ماشي؟ ماشي. يا ليش هي هون نايمة؟ أنا بنام عليها قطاطي. انا هون نيمتها بس شوي لان هي تعبانة. لا ما بصير، خليها تنام على الأرض. يعني هلا القطط عندك اهم منا؟ ايه. طيب بعدي انا بفيقها خلص. خوخة قومي بابا، قومي قومي شوي، قومي هي خدي هي تعي بابا نامي هون على الارض، هي اوضة القطط تبعوتك. طب بابا كثير برد وقت بنام عليهم. معلش بس شوي حبابي، بخلص شغلي وبجي. يلا نامي شوي. هاي نيمتها هيك على الارض، معلش هون؟ ايه معلش. ايه المهم ترتاحي انتي. ايه القطط ما اهم. بصح، ما بصح حدا يدير اغراضي. شلونك؟ اهلا عمري، يلا دي روحي عندي بس احكي مع عمو واجي انا، مو؟ ماشي. يلا جايكي. شلونك خيو؟ الله يعطيك العافية، شلون صحتك؟ الله يعافيك يا رب، الله يعطيك العافية، انت كمان جيت من الشغل، عم بنظف هون بلملم، فطرتها هلا لينا وطعميتها وخليتها تلعب بالالعاب. ماشي يلا خلص انت والحالي، داخل انا اشوف لينا. شلونك يا لينا؟ الحمد لله. طعموكي، فطروكي ولعبتي، اعطوكي الالعاب؟ ايه. حبيتيه للزلمه؟ ايه. مبين عليه حباب كتير. ايه. لانك هلا شفته. هي مين هي البنت؟ مين هي البنت هون جوا نايمة؟ بنته. بنته له؟ وليش هيك نايمة هون هيك على الارض؟ تعال نشوف مين هي؟ عمو؟ ليش انت هيك نايمة على الارض؟ مين انت؟ انا بنت لبابا. وانت انت بنته لعمو محمد؟ إيه، بس انت مين؟ انا ابوها للانا. ليش نايمة على الارض هون؟ لانه هي لانا لا لا تشطح هون. ايه؟ قالت لنا ما بدك تتشطحي هون، هاي تبعت قططي. لانا ما خلت تشطحي، هاي تبعت قطط؟ ما خلتني ايش ما راحت له لعمري، ما خلتني اسوي. وش كمان ما خلتك تعملي؟ وما خلتني اكل، وما خلتني امرق الديوانة، وما خلتني امشي مع بابا. تعي لأقول تعي شوي عمو، تعي. ايش اسمك انت يا حلوة؟ خلود. اسمك خلود؟ تعي لأشوف. لانا ليش انت مخليتيها تنام على الارض، ما عم تخليها تنام على الاسفنجة؟ بعدين هي اسفنجة للقطط، ليش ما قلتي لها تدخل تنام جوا بغرفتك؟ قلت ما بدي اياكي، وسخت لي الاغراض. اسكتي لك؟ شلون يعني توسخ لك الاغراض؟ مو هي بنتي، هي كمان بنت العالم، مو عيب هيك تعملي؟ وليش ما اعطيتيها كمان العاب تلعب فيهم؟ وما خليتيها تاكل معك، اكلتي لحالك؟ انا عندي عقاب الك مناسب وحلو. قومي لهون، قومي من محلك، يلا لشوف. هلا بفرجيكي عشان تعرفي تشوفي حالك على العالم. عندي هون خوخة، قولي لها، قولي لها ايش بدك، قولي لها هي تجيب لك اياه، خلي تجيب لك ايش بدك، ايش ما تقولك تقولي لها حاضر. ايه. ايش شو؟ علي صوتك. يا الله يا لانا اشوفك عملتي غير هيك، عشان تعرفي تتعاقبيهم وتعملي هيك خليها تنام على الارض. خلص خلص بابا حاضر. لا لا لسه ما خلص اليوم، انت عقابك بدك تنامي بالليل على الارض عشان تعرفي تخليها تنام على الارض. خوخة ايش بدك قولي لها، هي بتجيب لك اياه. انا واقف هون لشو بدك تسمعي لها كلمة. يلا انا جيبي لي ايبادك. يلا هو عجلي قدي رقد. يلا لاشوف. يلا خلصتي خوخة بدك شيء منها؟ انا بدي اخذها اعاقبها لاني. لا عمو لا، هاي هاي ولا بتعيدها هاي. لا بدها تعيدها هي لان تكبرت عليك، بدي اخذها احطها على السقيفه عشان تاني مرة ما تعيد هالحركات هاي. خلص بابا ما تحطها على السقيفة، خلص بابا أنا آسفة ما بقى أتكبر على حدا. ما بصير حدا يتكبر على حدا، لو معه مصرات، لو هو ما معه الثاني مصرات، بعدين بنقول له والله أنت وسخ وأنا نظيف، عيب، صح؟ صح. يلا تلعبوا مع بعضكم؟ إيه. بطلتي تتكبري على حدا طاول؟ ايه. ولهون خلصت حلقتنا لليوم. ما تنسوا like وتشكوا subscribe و bye.